السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من جديد معكم صالونات إبراهيم الطلياني. ندخلوا مباشرة في الموضوع. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اخوان الكرام، كيف كنوعدكم ديما انه فيما يكون عندي الجديد ضروري كنشارككم معايا وضروري كنحطو في القناة ديالي باش الكل يستفيد معي والكل يوصلوا الفيديوهات ديالي، حتى اللي بغى شي حاجة يتصل بينا، حنا راه الاشارة ديالكم. صالونات ابراهيم الطلياني ديما كيوعدكم انه فيما يكون عندي شي حاجة زوينة وغزاله راني كنبغي نبارطاجيها معكم، لكن نتوما ما تبخلوش عليا بال partage بال partage بال partage مع الاهل والاحباب والاصدقاء حتى تعم الفائده. هذا واحد الصالون في عماله 17 او عماله عين حروده. الحمد لله هذه العمالة هذه عندنا clients ديالنا بزاف كيثيقوا فينا وكيعيطوا علينا، حتى حنا كنلبيو الطلب ديالهم على السريع. هذا صالون بعين حروده، كيف اتصل بنا الاخ الكريم فلبينا الطلب ديالو وصوبنا ليه الصالون ديالو، داكشي اللي كان كيتمنى وداكشي اللي كنتمناو حتى حنايا. الصالون تبارك الله طلع غزال، هذا من المبرة لون بيج، رغم ضعف الاضواء ولكن الحمد لله راه كيبان الصالون غزال. ودرنا ليه عود الشوك شي حاجة la qualité، وال éponge حتى هو شي حاجة qualité، شي حاجة ارون، la marque مزيانه، ما نبغيش نذكر الاسم ديالها ولكن كنتعامل مع ناس كتعطيونا la marque مزيانه وجوده عالية الحمد لله. هذا هو الصالون ديالنا اليوم في عماله 17 او عماله عين حروده، فاللي بغى شي حاجة يتصل بينا، اللي بغى شي حاجة يتصل بينا، حنا راه الاشارة ديالكم. اللي بغى شي حاجة يتصل بينا، حنا راه الاشارة ديالكم. وكنطلبوا منكم انكم تبارطاجيو الفيديوهات ديالنا، واللي شاف شي فيديو يبارطاجيه مع الاحباب والاصدقاء، وما تبخلوش لنا كذلك بالاراء ديالكم، يعني بالتعاليق. فمجرد ما تشوف الفيديو اعطينا التعاليق ديالك سواء كانت ايجابية او سلبية، السلبية في حدود المعقول حتى نستفيد وحتى نصحح الاخطاء ديالنا. هذا هو المرجو منكم، يعني يعاونونا بالتعاليق بالتعاليق بالتعاليق، وكذلك زر الاعجاب في الفيديوهات ديالنا. فدائما ابراهيم الطلياني راه الاشارة ديالكم داخل المغرب وخارج المغرب. بالنسبة لخارج المغرب نازل اوروبا راه الاشارة ديالكم ابراهيم الطلياني، وبالاخص نازل ايطاليا. اينما كنتم تقدر تتصل بيا، الصالون ديالك يوصلك اينما كنت، ولو تكون خارج ايطاليا ولو تكون بعيد على ايطاليا او بعيد على فرنسا او اسبانيا، اينما كنت الصالون ديالك يوصلك، مجرد الاتصال بصالونات ابراهيم الطلياني. دائما راه الاشارة ديالكم. ودابا غنحط لكم فيديو مفرش بالطبله وبالصوندريات ديالو كامل، وفي المرة الجاية ان شاء الله نقدر نحطو لكم بالخاميه الى صوت لي الخاميه ان شاء الله. فكيف قلت لكم نظرا لضعف الاضواء فالصالون ما خداش الحق ديالو، ولكن الحمد لله راه الصالون طلع غزال والله العظيم. حنا اللي شفناه مباشرة وفرشناه وراه تم والي تما فرحانين به والحمد لله. هادشي اللي كيفرحنا، واننا ملي كنحطوا الصالون ومولاه او مولاتو يعجبو ويفرح به، هذا هو المهم عندنا حنايا، وارضاء الزبناء ديالنا. فابراهيم الطلياني كيتواجد بسوق القريعه رقم 244 الدار البيضاء درب السلطان، حدا مرجان ديال القريعه، مرجان ديال القريعه. وبالنسبة للرقم الهاتف ديالي ديال ايطاليا راه فيها الواتساب، اعيد رقم الهاتف ديالي ديال ايطاليا راه فيها الواتساب 00 39 32 97 96 60 53. اعيد 00 39 32 97 96 60 53، 00 39 32 30 30 32 97 96 60 53. وبالنسبة للمغرب 00 212 661 62 29 04. أعيد 0661 62 29 04 0 sei sei uno sei due due nove due nove 04. أنا ما حافظهاش، ما كنعقلش عليها. بالطالياني الرقم تاع المغرب. هذا هو الصالون ديالنا اليوم كيف كتشوفوا بالمبره، ودرنا mélange المخدات والكالوات، دخلنا عليه الاحمر. بالنسبة لمولاتو هو اللي عجبها هذا اللون هذا، هو اللي عجبها هذا ال mélange بحال هكا. وفي الحقيقة راه طلع غزال بزاف، والله العظيم الا طلع غزال بزاف هذا الصالون هذا. الله يدخلوا عليهم الصحة والعافية ان شاء الله وطول العمر، وحتى نتوما العقوبة لكم ان شاء الله. اللي بغى يفرش شي حاجة، انا راه الاشارة ديالكم، صالونات ابراهيم الطلياني دائما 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 في الخدمة ديالكم. وما تنساوناش ما تنساوناش ما تنساوناش بال partage. ف une fois تشوف الفيديو partager partager، ما تخليش عندك. والفيديوهات حاولوا تشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر. اللي ما مشتركش معنا في القناة يشترك معنا وفعلوا الجرس، راه الشيء ملي كتفعل الجرس راه كيوصلك الفيديو ديالي على السريع، اوتوماتيك كيوصلك الفيديو، حيت فعلتي الجرس كيوصلك الفيديو بلا ما ن partager لك، بلا ما نصيفطو لك، كيوصلك الفيديو ديالي. بالنسبة للفرماجه، حنا قلبنا الفرماجه، جينا الجهة هاد درنا الفاصل الاخر على حساب الذوق ديال الانسان شنو بغيتي دير الفرماجه. بغيتي تخلي هذا اللون احمر وبغيتي تقلبها لجهة اخرى، راه فيها deux faces. هذه هي الطبلة ديالنا، هادو هما السونطريات ديالنا، الشوك qualité شي حاجة مزيانه، qualité شي حاجة مزيانه، شي حاجة top في الخشب، عود ديال الليتر، شي حاجة première. هذا هو الصالون ديالنا، والله يدخلوا عليكم بالصحة والعافية ان شاء الله. وحتى نتوما ان شاء الله، اللي بغى شي حاجة راه الف مرحبا، اتصل بيا. اي حاجة بغيتيها، بغيتي العود، بغيتي l'éponge، بغيتي الطلامط، بغيتي الخاميه، اي حاجة كتحتاج في الصالون. وهنا ملي كملنا التفريشه حنا ريحنا، كلينا وشربنا مع هذا السيد هذا، تعبيرا على الفرح ديالنا وديالو حتى هو ضايفنا، داكشي اللي قسم الله، وحتى حنا فرحانين. فرشنا الصالون وشركنا الطعام معاه، الحمد لله. دخلنا بالنية وخرجنا بالنية ديالنا، هذا هو المبتغى ديالنا حنايا، ان ندخلوا بالنية الديور، نخرجوا بالنيه. هذا هو المهم ديالنا حنا، هو هذا. فرشنا الصالون وشركنا الطعام مع السيد هذا، والله يجعلها محبة دائما ان شاء الله. وحتى نتوما العقوبة لكم ان شاء الله، نفرشوا لكم ديوركم وناكلوا معكم ونشربوا معكم، يا قليل يا بكثير، داكشي اللي قسم الله، نشركوا الطعام، هذا هو. وملي كملنا عمل 17 مبروفه بالشوا، جينا هنايا كلينا داكشي اللي قسم الله، انا وصديق ديالي خليل مول الهوندا مول transport، دائما معي في السراء والضراء. داكشي اللي قسم الله كليناه.